السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تحاك الشاعر اللي ينعرف في زحمة الأصوات ولا منه وقف شفت الفخر في نظرة عيونه قصيده لا بدابه تنتخي به ندرى لبيات مثل ما تنتخي في كل صامل كل مغبونة ومثل ما سطر التاريخ سيرة أعظم القادات يسطر في صدور أهل المبادي يوم يقرونه مع طلعة سهيل وكثرة الشعار والشلات من طالعه قفر تأتيك من شكله ومن لونه عليه البدع وأنتم ما يبي منكم سواء لنصات ويعدكم يقول اللي بعضهم ما يقولونه بعدها يا سلام الله على القادات والقوات سلام اللي نصلي يستحقه هل لا تمزونه سلام الله على اللي رايته ما فوق هرايات وإلى منه تعزوه صار كني الكون ذا كونه وريث اللي تسموه بالحزم والعزم والضفرات إلينا أصبح مثل يوخذ بغاياته ومضمونه هذا سلمان بن عبد العزيز وتخضع الهامات التاريخه ووقفاته ودستوره وقانونه وسلام الله على اللي فزعته تسبق هل الفزعات وإلى من باح مكنون العرب ما باح مكنونه هذا القايد حمد راع الفعول الكبرت القالات يبركها على صم الصفاوي ثب تركونه يقولون المواقف دين حسب العرف والعادات وهو منطن اختبغ لأعياله سدد ديونه وسلام الله على ذخر الشعوب محقق الغايات سليل العزوه اللي منخاهم ما يخلونه هذا محمد بن سلمان هذا كامل الشارات هذا طويق المسمى يا عسى العدوان يفدونه هذا محمد بن سلمان هذا ثاق بالنظرات هذا اللي سطوته من قوباسه تسبق اذنونه هذا محمد بن سلمان هذا عادل الميلات هذا اللي لا تصعب لمر عنده صار ياهونة وبو وجه عليه من الرضا ما يقضي الحاجات وبو راس اللي يمنك نخيته جنة جنونه وبو يمنن عطاها يلحق المدات بالمدات وبو شلفا نهار الكون للعدوان مسنونة وبو رؤيا بشايرها علينا تلجم الشمات وبو عز من طموحه ينقطع حد النظر دونه سليل العزوتين اللي ما يبغي له شهوده اثبات شهوده كل عرق يجذبه ما يعرف الخونه وسلام الله على جيش التحالف صام للوقفات على كل أبلج روحه الحد الدار مرهونة رجال كل ما حمي الوطيس وكبرت الهقوات يبيعون العمر لكن وفاهم ما يبيعونه هداهم في الملاقة ما يهمه هاد من للذات وإلى من مات يفخر بها له من قبل يبكونه ترى كل شهدانه ما نسجلهم مثل الأموات نباهم حي لو يسادهم في الأرض مدفونه وترى حكامنا يبقى غلاهم في صميم الذات لكن المدح لمن قيل في اللي يستحقونه ما في ذا الحرب قايد كلهم في عيون ناقادات وإلى مننا مدحنا واحد منهم اتعرفونه هذا ما جاد به فكري وترجمتها للصفحات وروحي قبل شعري لحتمى الميدان مرهونة خطب تجمل بنات الشعر واللي كنت بيها جات وجاك الشعر بفكاره وبشهوده مأذونه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ترجمة نانسي قنقر شكرا شكرا